خاوتي هاي ال série 4 هذه الزينة هذه خاوتي، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. عندي واحد المشكل خاوتي، اللي يسمع الفيديو هذا خاوتي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويضرب بالله ويدعمنا. وخاطر خاوتي الكاميرا اللي نصور بها كاميرا حنونه، الفيديو يجي شباب، بصح كي نديرو في الفيسبوك الاخر يولي عيان، ما على باليش عليه. اذا يقدروا يفيدونا خاوتنا. المهم خوتي هذه اخرى عباك شحال دير، ماهيش تبان ما كان نصوروا لكم. اروح نوريك شحال دير، وراهي غالية غالية خوتي، 3600 سنة 2000، ماشي 114، ايه ماشي 114,000 على بها، essence benzine 75 PS، 3600 معناتها خوتي 72 مليون. هذه خوتي واحدة 3000 يطلقها لك، تبكي له شوية يطلقها لك. المهم صلوا على رسول الله وضرب الله دعم خوك في الشباب والشبوب والهبوب. ومن بعد تجي الخريده الزينة هذه اللي موراها.